لو بتتنمر على حد او انت من المتنمرين فانصحك ان انت ما تتنمرش تاني، علشان في الحلقة دي هنتكلم عن التنمر. يلا بينا. ازيكم شباب، عاملين ايه؟ يا رب كله بخير. لو عمر تشوفني انا كريم عرفة بقدم محتوى بستخدم مرتبش سبيكر، وعندي قناه تانية كده برضو للالعاب، ادخل كده بوتك لفه فيها، ولو عجبك المحتوى مستاش شامل لايك وشير وسبسكرايب. ويلا بينا نبدا على طول في موضوع الحلقه، التنمر. بقالنا سنتين في مصر تقريبا مفيش حاجه غير التنمر، وفي جروبات كمان كتيره جدا اتعملت عن التنمر ونعمل التنمر ولا للتنمر والكلام ده. ايه بقى التنمر ده؟ خلينا بس نفهم ان التنمر هي مش النقد، يعني النقد حاجه والتنمر حاجه. يعني مثلا مش حد مثلا يكلمك والكلام ده وبعد مثلا ما يهزقك والكلام ده يقول لك انا مش بتنمر عليك، والله انا بس بنصحك او بنتقدك. لا، هو الانتقاد حاجه والتنمر حاجه تانية. ما اعرفش ليه بقول الحته دي، بس عشان سمعت ناس بتقول ان التنمر هو جزء من النقد والنقد هو جزء تمام، يعني ما لناش دعوه، بس هو التنمر حاجه والنقد حاجه. تمام، انا جاي بقى اقول لك لو انت مثلا صحابك بيتنمر عليك، او انت مثلا تخين، او فيك اي حاجه الناس بتتريق عليك فيها او بتتنمر عليك فيها، تعمل ايه؟ والله انا شايف ان التنمر حاجه حلوه. هو بس هتقول لي ازاي يا كريم انت بتقول التنمر والكلام ده وازاي حاجه حلوه؟ لا، يعني اسمعني للاخر. انا شايف ان التنمر ده حاجه حلوه، ان هو يبقى دافع ليك عشان تغير الحاجه اللي الناس بتتريق عليك فيها دي. طبعا لو الحاجه دي طبعا خارج ارادتك، مثلا انت تخين مثلا، مش مثلا شعرك مثلا وحش الكلام ده، مش بشره مثلا بتاعتك وحشه والكلام ده، الحاجات دي ممكن تتغير عادي. مثلا انت مثلا تلعب رياضه، هتهتم مثلا بالبشره بتاعتك، هتهتم بشعرك والكلام ده وتغيره. لكن كحاجه انت حبيبها وحبيبها تكون فيك اصلا والناس بتتنمر عليك، لا، انت ممكن اصلا تزود اصلا الحاجه دي وتاخد مهارات فيها اكتر كتير وتبقى متمكن فيها جدا، وهم اصلا في الاخر مش هيبقوا مصدقين ومش هيلاقوا اصلا حاجه يتنمروا عليك فيها، عشان هي اصلا هتكون نقطه الميزه بتاعتك او النقطه اللي بتفرقك عنهم، فهم اصلا مش هيلاقوا حاجه ان هم يتنمروا عليك فيها لو انت حابب الموضوع ده. لكن لو احنا بنتكلم عن مثلا شعر، دقن، جسم، الكلام ده كل ده ممكن يتغير. فلو في حد بيتنمر عليك عشان شكلك، شعرك، الكلام ده، ده اصلا ممكن يكون اكبر حافز ليك انك تغير الحاجه دي. كمثال، انت دلوقتي مثلا تخين مثلا ومحدش بيقول لك اي حاجه خالص، كل الناس بتقول لك انت شكلك حلو وانت شخصيتك حلوه والكلام ده، فانت بالنسبه لك ده مش هيبقى مشكله، ده بالنسبه لك ان مفيش اصلا حد اصلا معترض على ده، طب فيها ايه؟ فانت هتكمل مثلا اكل وهتبقى تخين اكتر والكلام ده. لكن لو في حد مثلا بيتريق عليك، بيتنمر عليك، ده هيبقى حافز ليك ان هو لا، انا فعلا شكلي فعلا وحش، انا فعلا عندي فعلا كرش، لا لازم اضيعه والكلام ده. بمناسبه طبعا ان احنا قاعدين في البيت وكلنا بقى عندنا كروش يعني، فده ممكن يكون قوة ليك انت انك تغير الحاجة دي او تغير العيب ده. باختصارا شديدا ده ممكن يكون تحدي بالنسبة لك، والله الناس بتتريق عليا عشان مثلا الشعر بتاعي وحش، او عشان انا مثلا بكرش، او البشرة بتاعتي وحشة الكلام ده، فلا انا هبقى تحدي ليا، او ده هيبقى تحدي ليا علشان اغير من شكلي والناس ما تلاقيش حاجة تتريق عليا فيها والكلام ده. بس ثواني، بس انا بتكلم على الحاجات اللي انت اصلا حابب تغيرها كشكلك والكلام ده، لكن ما تخليش ان الناس هي اللي بتحركك، الناس هي اللي بتختار شكلك، الناس هي اللي بتختار لبسك، لا، انت بتهتم بكل ده وانت بتختار كل ده. لكن بتكلم الحاجه اللي مضايقاك والناس بتتنمر كمان عليك فيها، فانت دي تاخدها تحدي اللي انت لازم تغيرها، مفهوم؟ واخر حاجه دي للناس بقى المتنمره او اللي بتتنمر. يا صاحبي مفيش فرق بيننا وبين اي حد خالص، يعني فكره ان انت بتتنمر على حد والكلام ده، انت ممكن تكون بتاخدها كهزار، ككومنتس مثلا بتكتبه على الفيسبوك او كده، بس بجد بتفرق مع الناس دي، بتفرق مع الناس اللي انت بتقول لها او انت بتتنمر عليها. فممكن لو انت عايز تنصحها او عايز مثلا تخليه مثلا يغير الحاجه دي، او لو انت مثلا عندك مثلا حاجه عايز تقولها له، ممكن تقولها له بسياق احسن من فكره ان انت تتنمر عليه، او فكره ان انت تقول له حاجه تختش حياءه زي ما بيقولوا كده، او مش عارف بيقولوا ايه بصراحه، بس اللي انت تضايقه يعني. فهو ممكن اصلا يكتئب وممكن الكلام ده، وانا عشت الموقف ده بصراحه يعني، وهتعيش اكيد الموقف ده. لو انت تنمرت على حد انت ما تعرفش اللي قدامك ده الحساسيه بتاعته عامله ازاي، مشاعره عامله ازاي، ممكن يكون اصلا هو اصلا منهار مثلا، خارج من علاقه، اي حاجه، وانت جاي كمان بتكمل لك كمان عليه كمان وبتتنمر عليه. فرجاء لو هتنصح حد او اي حاجه يبقى في اطار النصيحه، وتفهمه ان دي نصيحه مش تنمر، مش تنمره وتقول له لا دي نصيحه، لا انت بجد تبقى نصيحه وتكلمه بكل هدوء، مش تتنمر عليه ولا تتريق عليه. وبصراحه انا كنت كاتب في اخر سكريبت كده حته من اغنيه الدوره الجايه بتاعت ويجز، اللي هي مش نفس اللون ما نتسويش، بس يعني بعد ما كتبتها وركزت كده فيها لقيت ان هي اصلا تنمر. ف
اكني ما قلتش اي حاجه خالص. بس يا جماعه ده كان نهايه الفيديو. طبعا المواضيع دي انتوا اللي قايلين عليها وانا اللي بكتبها، فلو عندك اي موضوع حبيبني اللي اتكلم فيه اكتب تحت في الكومنت، وما تنساش طبعا اللايك سبسكرايب بيفرق معايا جدا، والشير عشان تنفع الناس صحابك والكلام ده، وما تنساش تعمل سبسكرايب للحاجات اللي هتظهر هنا دي جديد عشان يجي لك اي ابديت في حياتي. وادخل في قناه الجيمنج، في فيديو جامد جدا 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 نزلته امبارح هيعجبك جدا جدا انا متاكد. هسيب لك الاي بتاعته هنا. ايوا يابا. وايه كالعادة دوس يا كوتش. السلام عليكم.